बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक इंतहाई अजीबो गरीब वीडियो है जिसे देखकर आंखों में आंसुओं का आना लाजमी हो जाता है। एक छोटा सा मासूम बच्चा जिसकी उम्र बामुश्किल 4 से 5 साल होगी, बड़ी ही मोहब्बत और अकीदत से पूरी सूरत अम्मा यतसाअलून पढ़ रहा है। 15 मिनट तक लगातार कुरान करीम की तिलावत करने वाला ये बच्चा इस कदर छोटा है कि यकीन ही नहीं होता कि इसने ये सूरत तिलावत की है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मौजज़ात दिखाते रहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करोड़ों रहमतों का नुज़ूल हो इस बच्चे, इसके वालिदैन और इसके असातिज़ा किराम पर, जिन्होंने इतनी छोटी उम्र में इस बच्चे को इतना अच्छा तैयार कर लिया है। ये बाकायदा तौर पर तिलावत कलाम मजीद कर सकता है। इल्हाद और लादीनियत के इस दौर में बच्चों की इस्लामी तरबियत करना इंतहाई ज़रूरी है। मुल्हिदों और लादीनों को देखकर अक्सर व बेशतर हम डर जाते हैं कि कहीं इल्हाद और लादीनियत का ये सैलाब हमारे बच्चों को भी अपने साथ बहा कर ना ले जाए। लेकिन ऐसे बच्चों को देखने के बाद हमें इस्लाम का मुस्तकबिल रोशन नज़र आता है। हम अपने इस्लामी मुस्तकबिल के लिए पुरुम्मीद हो जाते हैं। अगर आपके बच्चे भी तिलावत कलाम मजीद करते हैं, कोई भी इस्लामी काम करते हैं, तो आप हमें उनकी वीडियोस हमारे पेज के ज़रिए भेज सकते हैं। वीडियोस ना सिर्फ मोटिवेशन का बायस बनती हैं, बल्कि लाखों लोगों को इंस्पायर करके उन्हें भी बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए तैयार करती हैं। रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हम सबको अपने बच्चों की इस्लामी तालीम और तरबियत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। وخلقناه أزواجا وجعلنا يمكم سباتا وجعلنا لباسا وجعلنا النهار ومعاشا وبنينا فوقكم سبعا وشدادا وجعلنا سراجا وحاجا وأوزاعيا سراجا أمسجا لنخرج به حبا ووباتا وجنات ألفافا إن مفسك يميقوتا يعمل فخفي سيفتأتون أفواجا فتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا يجزي فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا يرجون حسابا فكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمع فيها لغوا ولا كذابا جزاء ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وبنينا والرحمن لا يكون حسابا لا يكون هو ما يتكسف لا
يتكلمون ما أزيح وحما إياما أزيح وحما لك وثوابا ذلك يمحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أعطيناكم عذابا قريبا يوم يرجع يوم قد زلت يداه ويقول كيف ليتني عما يتساءلون عن النبأ العظيم إذ هم فيه يختلفون كيف يعلمون ثم كيف يعلمون على يديه أرى هذا وجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا يومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار ومعاشا وبنينا فوقكم سبعا وشدادا وجعلنا سراجا وحاجا وأوزاعيا سراجا أمسجا لنخرج به حبا ووباتا وجنات أفافا إن يوم فصلك يميقوتا يعمل فخفي سيفتأتون أفواجا فتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا يجزي فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا يرجون حسابا فكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمع فيها يغوا وكذابا جزاء ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وبيننا والرحمن لا يكون حسابا لا يقوم هو ما يتكسف لا يتكلمون ما أزيح وحما إياما أزيح وحما لك وثوابا ذلك يمحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أعطيناكم عذابا قريبا
ما قضيت يداه ويقول كيف ليتني عما يتساءلون عن النبأ العظيم أيذهب فيه سيقول كي سيعلمون ثم كي سيعلمون على يديه أرى هذا وجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا يومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار ومعاشا وبنينا فوقكم سبعا وشدادا وجعلنا سراجا وحاجا وأوزاعيا سراجا أمسجا لنخرج به حبا ووبادا وجنات ألفافا إن يوم فصلك ميقوتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا فتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا يرجون حسابا فكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن يتقي يفاز حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمع فيها يغوا وكذابا جزاء ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وبيننا والرحمن لا يكون حسابا لا يكون هو ما يتكسف لا يتكلمون ما أزيح وحما إيما أزيح وحما لك وثوابا ذلك يمحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أعطيناكم عذابا قريبا يوم يرجع يوم قضيت يداه ويقول كيف ليتني عما يتساءلون عن النبأ العظيم أيذهب فيه سيقول
خلقناكم أزواجا وجعلنا يومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار ومعاشا وبنينا فوقكم سبعا وشدادا وجعلنا سراجا وحاجا وأوزاعيا سراجا أمسجا لنخرج به حبا ووباتا وجنات أفافا إن يوم فصلك يميقوتا لما ينفخ في الصور فتأتون أفواجا فتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا يرجون حسابا فكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وبيننا والرحمن لا يكون حسابا لا يكون هو ما يتكسف لا يتكلمون ما أزيح وحما إيما أزيح وحما لك وثوابا ذلك يمحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أعطيناكم عذابا قريبا يوم يوم قد زلت يداه ويكون